ازيكم حبايب قلبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. وحشتوني جدا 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 من اخر مره صورت معاكم فيها، بس انا طبعا بغيب غيبتي وارجع بهبتي. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم اجمعين. ربنا رزقني بزباين ما شاء الله عليهم، وربنا رزقني بناس حلوه وجميله. وعلى فكره الثقه اللي انتوا بتدوهاني دي شغل 30 سنة يا جماعة، شغل 30 سنة مش من فراغ. الثقة اللي انتوا بتدوها لي دي مش من فراغ، دي من 30 سنة أمانة وخبرة وكل حاجة حلوة بيني وبينكم، كل حاجة حلوة بيني وبينكم. يا رب اللهم دمها علينا نعمة واحفظها من الزوال يا رب. نعمة الأمانة ونعمة الثقة ونعمة كل حاجة حلوة ربنا بيديها لنا، احنا بنحافظ عليها. بصوا حبايبي، لما بيبقى في خامة نازلة من التركي، وابعت على الجروب عندي على الواتساب واقول لكم يا جماعة في خامة حلوة جميلة جدا نازلة، وتبارك الرحمن الاقيكم ما شاء الله، دي تقول لي انا عايزة منها، ودي تقول لي انا عايزة منها، ودي تقول لي انا عايزة منها. بفرح جدا، بفرح جدا والله. وعايزه اقول لكم كل البنات هتتجوز وكل البنات هتفرح رغم الغلا اللي احنا فيه، بس برضه هفرحكم وبرضه هقدم لكم كل حاجه حلوه، وبرضه هاجي على نفسي في العموله عشان كل البنات تتجوز وربنا يسطر كل ولايانا يا رب. بصوا معايا حاجه حلوه قوي حابه هوريها لكم. ده قماش تركي، بس تركي من زمن الفن القديم والفن الجميل. اول ما شفتها قدامي بصوا يا جماعه انا جالي انبهار. بصوا جالي انبهار، حاجه كده تبارك الرحمن، اللهم صل على النبي. بصوا لونها ولا جمالها ولا شياكتها، شايفين؟ وتمشي انساتي، تمشي بناتي، تمشي اطفالي، تمشي كل حاجه. بصوا الخامه بتاعتها يا جماعه، بالمناسبة ده تركي. اول ما شفتها على الستاند وكانت كمان مش متصوره، يعني هي ما كانتش متصوره في الصور اللي بتنزل لنا على التليجرام وبتنزل لنا على الواتساب وكده، بس انا اول ما شفتها متعلقه على الستاند خطفتني. عارفين اللي بيقولوا خطفوني عينيك خطفوني؟ دي خطفتني، خطفتني بجد. اللون البينك مع اللون المنقط مع الاصفر الكناري الفاتح، حاجه اللهم بارك. دي هتتعمل سرير يعني. الف تحيه ليك يا باشمهندسه، الف تحيه ليك يا باشمهندسه، فعلا نقيتي خامه محترمه. بصوا يا جماعه، شايفين؟ شايفين بقى؟ والله تمشي العروسه بناتي واطفال وكل حاجه، بس انا سيبكم من اللون الثري دي المجسم الجميل ده. الخامه بتاعتها يا جماعه حاجه كده يعني. بصوا دي بقى لقيتها على الستاند قديمه شويه، عشان دلوقتي بقوا يضربوا القماش، دلوقتي بقوا يضربوا القماش، يعني دلوقتي علوا السعر وبقوا يضربوا القماش خلاص. عايزه اقول لكم الملايه دي هتبقى الترند بتاعت حلقتنا النهارده. بصوا بصوا يا جمالها، يعني بصوا عايزه اقول لكم حاجه تبارك الرحمن اللهم بارك. بصوا بصوا الجمال، حاجه كده يعني. بصوا ديزني ميني ماوس، ديزني ميني ماوس، حاجه كده حلوه قوي يعني. يعني حاجه كده يعني زي ما بيقولوا اميزنج يعني، ما شاء الله تبارك الرحمن. حاجه تانية معايا برضو الرسمه دي برضو كل ده تركي. وعايزه اقول لكم يا جماعه بالمناسبه، من خلال خبرتي انا فتحت محل واتنين خلاص، علشان بقى الناس اللي بتسأل وبتقول لي يا مدام ايمان نبتدي ازاي او نعمل ايه او ما نعملش ايه. انا كنت بقص واعمل عرض، اقص واعرض، اقص واعرض، طول ما انا قاعده في المحل اقص واجهز، اقص واجهز الاطقم خلاص. محدش هيقول لكم اللي انا بقوله ده، محدش هيقول لكم اللي انا بقوله ده. لما كنت بقص وعلق واجهز لقيت ان الزباين مش عايزين كده، الزباين مش عايزين كده، الزباين عايزين الحاجة المستخبية، الحاجة اللي متشالة جوه، اللي هي متطبقة، مش عايزين الحاجة المعروضة، عايزين اللي على مزاجهم، اللي يجيبوهولي من الصفحات ومن البراندات التانية ويبعتوهولي بالقصة وانا اقصه. كل اللي انا مفصلاه في المحل عندي شربته وبعته بنص التمن،
بعته بنص الثمن. ليه؟ اتطرب، بقى يطلع حاجات تانية كتير، مش على هوا الزبون. ممكن الزبون يجي يقول لي انا عايز عمريه، ممكن الزبون يجي يقول لي انا عايز تركي، مش كله على هوا الزبون، فاهميني؟ فبنصحكم لكل واحده مبتدئه عايزه تاكل عيش، اليوتيوب يا جماعه احلى وسيله للبيع والشراء، احلى من المحل، ودفع كهرباء ودفع نور ودفع ميه وتكلفه نزول وطلوع ومفيش وقت ومعاكي اطفال وكلام من ده. احلى وسيله للبيع والشراء اليوتيوب، هو ده الدكان بتاعنا، هو ده البيع والشراء الحقيقي، هي دي التكنولوجيا الحقيقيه. خلاص، انت هتعملي منتجاتك وهتعرضيها للناس وهتفتحي جروب يا ست الكل، واللي عايز اهلا وسهلا، اللي عايز اهلا وسهلا. خلاص اتفقنا. بصوا الخامه دي كمان، يعني دي تعتبر شبيهه لدي على فكره، دي قماشه هم بيسموها السندريلا، بس مش عارفه يعني سندريلا ولا هو مع برنسز. لا هم النهارده قالوا لي اسمها برنسز لان هي مكتوب عليها برنسز اهي. خلاص، حلوه قوي. هوريكم الطقم ده بعد ما يتفصل عامل ازاي. عايزه ابدع على عروستنا فيه، عروستنا عزيزه على قلبي جدا جدا جدا، عايزه افرحها وعايزه اعمل لها حاجه كده تبقى براند البراند، يعني حاجه. طبعا انا براند البراند، انا ولله الحمد براند البراند. انا بس بمسك حته القماشه كده اهو، بتكلم معاها بقول لها ايه الجمال ده يا حبيبتي يا جميله يا قلبي، يعني ايه الكياته دي. وبعدين يا جماعه حاجه تانية، في طقم الخياطه بتاعته او الديزاين بتاعه يعليه، وفي طقم تاني الديزاين بتاعه يوطيه وينزله اسفل سافلين. خلاص، في حته قماشه حلوه تمسكيها في ايديكي كده، تشكليها وتلعبي فيها بفن وبذوق وبرقي، تقولي دي حاجه واو. وفي حاجه تانية تمسكيها تغلطي غلطه فيها او تتلصقي فيها او تعملي فيها حاجه ما تبقاش هي دي اللي في بالك، او ما يبقاش هو ده الحاجه اللي كانت في خيالك. يعني انا بعمل كده مع حته القماشه يا جماعه، بمسكها في لغه بيني وبين مكانتي. مكانتي دي مش مكنه، مش حته جماد، لا، المكنه دي زي بنتي زي اختي زي صاحبتي، بتكلم معاها بسمع صوتها بحس بيها المكنه. كذلك حته القماش القمر دي بحس بيها، بقول لها انت كده، بس كل ده هيشهد لنا يوم القيامه يا جماعه، الجماد ده هيشهد لنا يوم القيامه. فبقول لها تعالي يا حبيبتي كده اهو، انت بقى ايه عايزه؟ حبه دلع من اللي اتمنع. فبروح ماسكه بقى حته القماشه دي مدلعاها لعرايسنا. خلاص، ايه رايكم في الرسمه دي؟ حلوه قوي. وكل اللي معانا النهارده يا جماعه برعايه التركي، كله تركي النهارده 3 دي. بصوا الخامه دي القماشه دي، عشان لو حد بقى عايز يا جماعه النهارده هحط لكم الكاميرا كده اهو، عشان لو حد عايز بقى من الكلام ده كله او من القماش ده يقول لي. برضو كانت عروسه معانا برضو عامله لها الاوردر اللي هو بورد ده، وفي كذا حد يعني كذا زميله ليا قالت لي لو سمحتي يا مدام ايمان صور لنا الطقم اللي بكرانيش ده عامل ازاي. برضو الطقم ده اتطلب مني كتير، وفي منه لونين، اللون الاوف وايت ده وفي منه اللون الابيض. خلاص عشان تبقوا مركزين، اللون الاوف وايت ده بتبقى الورده بتاعته نبيتي، نازل الرسمه بتاعته نبيتي. خلاص، يعني نازل الساده بتاعه نبيتي، اما اللون الابيض نازل الساده بتاعه احمر، عشان ما حدش يغلط، عشان الصوره بتبقى غير الحقيقه يا جماعه. خلاص، يعني ده نازل منه لونين، لون ابيض ولون اوف وايت. اللون الابيض بيبقى التركيبه بتاعته حمراء، واللون الاوف وايت ده بتبقى التركيبه بتاعته نبيتي. خلاص، ده طقم كنت عاملاه قبل كده العروسه واتطلب مني تاني، والناس طلبت القص بتاعه. هوريكم القص بتاعه بس في حلقه تانيه. ده كمان اهو معانا، وده اللون وده الايه. انا عايزه بس الكاميرا تبقى واسعه شويه عشان ايه احط لكم الحاجه كده اهو وتبقى باينه في الكاميرا واحنا بنعرضها. بصوا اهي. خلاص، ده اللون ايه النبيتي بتاعها. تمام اهو. حاجه تانية يا جماعه، سياده المستشاره، سياده المستشاره اهلا بيكي في العاصمه. بصي يا سياده المستشاره شغلك ده قماشك يا سياده المستشاره. سياده المستشاره طالبه طقمين من القماشه القلوب دي، وبرده عروستنا برده معانا، يعني احنا معانا للست المستشاره طقمين، ومعانا برده لعروستنا الطقم ال3 كرانيش من الجناب اتطلب مني تاني.
3 كرانيش من الجناب، ومعاه ملايه باستك، و3 كرانيش من الجناب. اللي انا قلت لكم يا جماعه بياخد 7 متر من القلوب دي، وبياخد متر واحد من الاحمر. بصوا انا على طول قصيت الاحمر بتاعه اهو، وانا هناك قصيت الاحمر بتاعه التركيبه على طول، علشان ايه؟ يبقى اللون لايق على اللون. خلاص، ده برضو اهو لون احمر تاني اهو مطلوب للعروسه. يعني دي حته 7 متر، القطعه دي 7 متر كلها على بعضها، 7 متر ومتر احمر. خلاص، لكن الطقمين التانيين دول بتوع سياده المستشار. لما هنعمل وهنجهز هوريكم الدنيا فيها ايه. خلاص، كله يا جماعه النهارده تركي، كل اللي معانا تركي اهو. الطقم الورده البلدي اهو، الطقم الورده البلدي اهو التركي، الطلب تاني. وادي التركيبه بتاعته اللي هي اللي هتتعمل لها كردون. في زميله ليا على القناه قالت لي ممكن تصور لنا الطقم ده بتفصليه ازاي. حاضر، من العين دي قبل العين دي، سهل جدا، بس هو محتاج تظبيط ايد، لان الكرانيش يا جماعه انا عايزه اوريكم دواسه الكرانيش بتاعتي. ماشي، حلو، عايزه اوريها لكم بكرنش ازاي، وعايزه اوريكم ظبطه المكنه في الكورنيش ازاي. يعني المكنه ليها ظبطه المشط ذات نفسه. للناس اللي بتخيط بقى، المشط ذات نفسه ليه ظبطه معينه عشان يديكي فوليوم الكورنيش الحلو. يعني لازم الدواسه تبقى لابقه على مشط المكنه. السنون عارفين السنون بتاعت المكنه، لازم الدواسه تبقى لابقه عليها او متسطبه عليها بلغه الصنايعيه عشان تعرف تديكي كورنيش حلو. لازم تظبطي مكانتك قبل الشغل، عشان في ناس كتير بتشتكي بتقول المكنه بتاعتي مش بتكرنش حلو. خلاص، في كرانيش عريضه وفي كرانيش خفيفه، الزبون بيبقى طالب كورنيش خفيف، وفي زبون بيبقى طالب كورنيش عريض شويه. فاهميني؟ ده بيبقى ليه طلب وده بيبقى ليه طلب. وانا قاعده على المكنه هوريكم ازاي تظبيطه الدواسه بتاعت الكورنيش. خلاص، ده اللي هو الطقم ابو كردون، الورده البلدي ابو كردون اللي كان مطلوب مني قبل كده. والزميله بتاعتنا قالت لي انا عايزه يا مدام ايمان توريني ازاي بتعملي. بصوا يا جماعه، طقم رايق قوي، بصوا، وهادي قوي، ورده فعلا بلدي، ورده بلدي حلوه قوي. كنت وريته لكم في الحلقات اللي فاتت برضو قبل كده. خلاص، طيب حاجه بقى تانية، ده برضو بالنسبه بصوا بقى الاباليك. بصوا، عروستنا برضو طالبه اللون البتنجاني التحفه ده. وقلت لكم كذا مره انا في الساده بحب المصريه جدا. خلاص، المصريه بتبقى نزلت منها خامه معدله حلوه قوي. عدلوا في الصناعه المصريه جامد قوي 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 يا جماعه. ما كانتش كده زمان، الخامه المصريه دي ما كانتش كده. الخامه المصريه كانت نوعها ما كانش حلو، عدلوها جامد قوي، بقت حلوه قوي زي ما انتم شايفين كده. انا بقى بحب اعمل منها الاطقم الساده، وبحب اكلف بيها المصريه التركي. خلاص، وساعات برضو بحب اعملها للعمريه بتقل الطقم، لان العمريه بيبقى خفيف شويه. فاهميني؟ فالساده المصريه بيتقلوا. فمن خلال خبرتي سنين جدا في ماتشنج القماش، جربوا انكم تعملوا العمريه مع المصريه، جربوا. وبرضو از يو لايك، يعني زي ما تحبوا. يعني انتوا مش انا مش هجبركم على حاجه، برضو اللي شايف حاجه يعملها. ساعات كتير جدا مش بنلاقوا الالوانات بتاعه المصريه في العمريه، فبنضطروا ان احنا نجيبوا العمريه ساده، او اللي هو الهشير المجزع، بيبقى حلو قوي. يعني الهشير نازل جميل، نازل من الهشير اشكال حلوه قوي قوي قوي، بتبقى لابقه على القطن. تمام. بصوا بقى، ده عروستنا طالبه الطقم ده بكرانيش. طبعا طقم كورنيش عادي جدا، يعني اي واحد مبتدئ يعمله طقم الكورنيش. بس الفكره بقى في الكورنيش ده الجبيره القمر دي. بصوا الجبيره القمر دي، انا عن نفسي انبهرت النهارده بيها. حاجه كده، انا عايزه اعمل لكم الطقم ده واوريكم بعد ما هو ما فيهوش اي حاجه. هو كل فكرته ان هو كورنيش، وفكرته في تركيب الابليكه دي. تركيب الابليكه دي هي التعب كله، لان الابليكه دي انت بتمشي عليها كده،
خلاص مش بتمشي عليها كده بالطول، لا انت بتضطري انك تمشي عليها كده اهو على الحته المدوره دي، فاهماني؟ وبعدين ساعات بننزل على القلب ده نعمله يعني نخيطوه برضو، بس ممكن برضو ما تخيطوهوش لان دي بتبقى طويله ويعني وهتتكوى على البخار. بس انا عايزه اوريكم الطقم ده بعد ما يتعمل. كنت عملت منه الازرق وانتشر في مواقع كتير جدا، اخدوا الصوره بتاعتي ونشروها. خلاص الازرق بتاعه تحفه، بس انا عايزه اوريكم اللون ده. اللون ده خطير جدا، كذلك هيمشي على كل الساده بقى اللي هي البنات اللي بتحب الساده، فاهميني؟ يعني ممكن يمشي على النبيتي اهو زي ما انتم شايفين كده اهو. بصوا الاباليك دي، الاباليك دي حلوه يا جماعه. طقم الابليك ده بيعمل ملايه واحده، ولو جبتي اتنين يعني لو جبتي توبين ممكن يعملوا لك ملايتين، ولكن هو بيعمل ملايه واحده فقط لا غير. بصوا بيمشي على كل حاجه. بصوا بس اللون دوت، عروستنا القمر اختارت اللون ده. بصوا اختارت اللون الجميل ده، اللون البتنجاني ده يا جماعه خراش لونه تحفه هيجنني. ما فيهوش اي حاجه، ما فيهوش اي افتكاسه. طقم كورنيش عادي، مخدات ساده، وهنركب القله الله دي عليه. اسمها قله، احنا بنسميها قله وهم بيسموها ابليك، بس مش عارفه هي دي القله رسمه القله ولا الابليك، بس يلا مش مشكله. بصوا التوب ده كله على بعضه اهو يا جماعه. في ناس بتبيعه ب 150 وفي ناس بتبيعه ب 160. خلاص التوب بيعمل ملايه، التوب بيعمل ملايه، وانتي وشطارتك لو اشتريتي اتنين نفس الشكل هتعملي تلات ملايات. سوري يا جماعه، لو اشتريتي توبين من ده نفس الشكل ممكن تعملي 3 ملايات لو انت مطلوب منك اوردر يعني. ولكن لو اشتريتي واحده هي 6.5 هتعمل معاكي ايه؟ ملايه، وهيبقى منها قطعه بلح مش هتعملي بيها اي حاجه، مش هينفع تعملي بيها اي حاجه لاي حد يعني. فايه فبتخليها يعني ما بتعمليش بيها حاجه، ولكن انت بتحاسبي الزبون على التوب زي ما اشتريتيه. خلاص يعني احنا اشترينا التوب ب 160 ب 150 ب 170، بنحاسب الزبون عليه زي ما هو وبنحطه له في طقمه، والباقي طبعا ما بتعمليش انت اي حاجه بيه لان انت مش هتنفع تعملي بيه طقم تاني. خلاص والله وحشتوني وبحب اسئلتكم وبحب استفساراتكم وبحب الناس اللي بتكلمني على الخاص وتدعي لي دعوه حلوه بظهر الغيب. ادعوا لي دعوه حلوه بظهر الغيب، ربنا ينور بصيرتنا وينور بصرنا، ويا رب ما يحرم كل ام من عيالها، ويا رب يشفي كل ام لعيالها. اللهم اشفي مرضانا وارحم موتانا يا رب العالمين. بصوا يا جماعه القرش اللي بيطلع لك من الشغل ده، القرش اللي بيطلع لك من الشغل ده بيبقى قرش حلال متعوب عليه، وبيبقى صافي حلال لوجه الله. عايزه تطلعي منه لوجه الله زي ما انا بعمل عشان ربنا يزيدك، طلعي لوجه الله عشان ربنا يزيدك. انا عن نفسي كل طلبيه شغل ليا بطلع منها حاجه لوجه الله، اي حاجه بقى بتطلع لي. فعايزاكم انتوا كمان تعملوا كده، عايزاكم انتوا كمان تعملوا زي كده. تمام؟ يلا اشوفكم الفيديو الجاي على خير. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.